السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس من دروس توبوغرافي فاسيل. الدرس ديال اليوم مهم بزاف، بغيتك تركز معايا واحد شويه اللي هو التيراسمون اي الكوباتور. ملي كنقول هاد الكلمه ديال التيراسمون، اشنو خصو يطيح ليا في بالي؟ شتي اون فوا انني كندير اي موفمون في الارض، مثلا كتكون عندي مثلا الارض هي هادي مثلا، شتي اون فوا انني نرد غير هاد الطلعه ردها دايره هكا، يعني نحيد منها شويه ديال الطرف، راني كندير لي التيراسمون، فهمتي؟ راني كندير لي التيراسمون. او لا مثلا هاد النزله هادي زدت فيها واحد شويه ديال التراب هنايا ولا عامر، يعني اشنو اللي عندي هنايا؟ انا زدت فهاد الهبطه هادي زدت فيها شويه ديال التراب، ياك؟ دونك انا غيرت في هاد التيران، ياك؟ اما نغير بزياده او نغير بنقصان، ياك؟ رد معايا، يعني الا بغيت نوصل انا لواحد التعريف ديال التيراسمون يطيح ليا في بالي، يعني اي موديفيكاسيون درتها للتيران ديالي، اي موديفيكاسيون كتسمى كندير تيراسمون، كنسمى كنطراسي في هذاك التيران، فهمتي؟ دونك انا مثلا عندي هذا الزرق، هذا هو التيران ديالي ناتشورال عادي، كنسميه تي ان، فهمتي؟ تي ان تيران ناتشورال، فهمتي؟ تيران ناتشورال. فوالا انا هكا جيت نزيد التراب، زدت التراب في هذه البلاصه هادي، راني كندير التيراسمون، ولا مش مثلا خليته في هذه البلاصه هادي وانا جيت هادي ولا نقرب منها حيدته زدته في بلاصه اخرى، فهمتي؟ حتى هو هذيك لوبيراسيون كتسمى تيراسمون، يعني تيراسي، يعني بخلاصه اما انني نحيد من داك التيران او لا نزيد التراب، راني كنتسمى كندير تيراسمون، ياك؟ واخا انا مثلا زدت في هاد الجهه هادي، دونك غادي يكون عندها واحد السميه، فوالا، وإلا نقصت من هاد الجهه دونك حتى هي كيكون عندها واحد السميه، ومثلا ملي كنهز من هاد الجهه وكنمشي كندي لواحد الجهه اخرى عندها حتى هي واحد السميه، مثلا خليونا غير في هادي، ها هو دابا التي ان، ها هو، ياك؟ انا جيت وانا نحيد هاد الطرف، حيدتو، يعني اش ولا عندي؟ ولا عندي غير هاد الحيد، فهمتي؟ يعني جيت انا انت مثلا باش توضح لك الفكره، ها كيف ولا عندي انا حيدت منه هذا الطرف وانا نزيد فيه هذا الطرف، هذا خليته هو، ياك؟ هذا خليته هو، هنا زدت فيه وهنا نقصت منه، لا عفوا، هنا نقصت منه وهنا زدت فيه، ياك؟ اشنو كيتسمى هنايا؟ انا زدت، شوف رجع معايا، فاش كتكون كونيكسيون كيقول لي شي واحد رجع، ياك؟ رجع يعني واحد التراب رديتو للورا زدتو في الارض، اشنو كيتسمى ليا؟ رجع معايا شويه، يعني كيتسمى ليا هذا اشنو اوبيراسيون درت رومبلي، فاش انني كنحط التراب فوق الارض كنزيدو في الارض، كنزيدو على داك التيران، كنتسمى كنكون تندير رومبلي، ياك؟ فاش كنكونو كنحيدو هي الاخرى، هي الدبلي، فهمتي؟ كاين اما الدبلي ولا الرومبلي هي انني كنزيد التراب فوق التيران ديالي، والرومبلي هي انني كنحيدو كيكون عندي مثلا هاد الطلعه انا حيدتها قرطتها على حساب داكشي اللي بغيت انا، واحد الزايد مثلا تما، مثلا عندي واحد التيران بحال هكا، انا ليتيج ديالي عطاتني بلي راه خص يكون التيران هي التاليه، هادشي كله راه زايد، هادشي هذا هي زايد، اش بغيت ندير ديبلي، فهمتي؟ بغيت ندير ديبلي، هنايا كاينه ديبلي، يعني بغيت نحيد حتى نوصل لهاد لاني الغوش ديالي، فهمتي؟ دونك عندي جوج، رومبلي كنزيد، ديبلي كنحيد، ياك؟ قلنا الثالثه هزيت انا هاد التراب من هنا نديه لبلاصه اخرى،
دونك زيدو من هنايا، يعني اش عندي؟ يعني درت بها ديبلي ياك، ديتو لبلاصه اخرى باش يولي رومبلي، باش نحطو في بلاصه اخرى باش يولي رومبلي. هاد لوبيراسيون هادي كتسمى موفمون دو تيغ، بحال قلتي هزينا طرف من الارض وكنتحركوا به. الموفمون هي الحركه، تيغ هي الارض، يعني نجي نجيبو الترجمه الحرفيه، يعني التراب هو جزء من الارض، انا تحركت به، يعني كنجي الموفمون دو تيغ. فوالا تيراسمون ملي كنجي كندوي على الكوباتور، فاش كنجي كندوي على الكوباتور فاش كنولي كندوي في هذا وفي هذا، ولكن من واحد الناحيه اخرى، من واحد الناحيه حسابيه، فهمتي؟ من ناحيه الكالكول. فاش كنجي كنقول لك انا حسب لي الكوباتور ديالك، يعني اش بغيت تقول لي؟ بتقول لي شحال عندي، شحال درت ديال ديبلي وشحال درت ديال رومبلي باش من وحده بالمتر كوب، ياك فوليوم الحجم ديال هاد الشيء هذا. حيت راه كنخدم droit دي ماشي خدام 2 دي، كيف نجي يعني كنكون خدام بالمتر كوب، يعني الحجم تاع هذا الشيء اللي يزيد شحال، واش 1000 متر كوب 500 متر كوب، فهمتي؟ على حساب، فهمتيني؟ مثلا كنجي لهنايا وكندير باش كنعرف انا شحال دز وشحال بقى وكذا. الطوبوغراف كيدير واحد لوبيراسيون، يعني كيجي بلون كوتي لديك البلاصه في الاول، وملي كيتدار ليها سميتو، ملي كيتدار ليها هاد لوبيراسيون هادي اما ديبلي ولا رومبلي، كيجي كيعاود يجي لها لوف باش كيكومباري ما بين لوفي الاول واللوفي الثاني، وهذا الشيء راه تيتخدم في كوفاجيس، فهمتي؟ ولكن حنايا بغينا نخدمو غير واحد الحاجه اللي السيد غادي ندير واحد ليكزيرسيس خفيف ظريف، فهمتي؟ حتى بالنسبه للتيراسمون بغينا الكوباتور، مادام كندوي على الكوباتور يعني كندوي على شي حاجه فيها الكالكول، يعني شحال عندي ديال شحال عندي ديال رومبلي. فاش كندوي على التيراسمون كندوي اشطر الارض، واش تزاد فيها اولا نقص منها، الا تزاد فيها راه رومبلي، الا نقص منها راه ديبلي، ياك؟ حنايا خصنا ضروري لي بوان كوتي، يعني فاش كنقولوا لي بوان كوتي كندوي على الزد، وخصني اما نجيب نيفيلمون او لا نجيب بلون كوتي ضروري، ياك؟ ملي كنجي ملي كيكون عندي عفوا دي بلون كوتي، ممكن نقاد بروفيل لونغ كيف ما درنا ديك المره، ممكن نقاد بروفيل لونغ، يعني كنمشي معاك دابا ولكن غادي نرجع لك الاكزيرسيس. ملي كندير بلون كوتي فهمتي، كنجيب لو في ديالي كيولي عندي لي بلون كوتي، دونك ممكن ليا انني ندير، فهمتي؟ ممكن ندير واحد البروفيل اون لو، فهمتي؟ ممكن ندير بروفيل اون لو، واحد جوج ثلاثه على حسب انا والحاجيات ديالي، ياك؟ ولكن في وسط هاد البروفيل اون لو مثلا جينا كندوي لكم هنا، ياك؟ هنايا كيكونوا دي بروفيل اون ترافير، فهمتي؟ بروفيل اون ترافير، ياك؟ بحال مثلا هادو دي تيب، اللي كاينين 3 جوانب تيب بروفيل اون ترافير في التراس، ياك؟ اما يكون عندي بروفيل تيب ميكس، كيفاش ميكس؟ يعني مخلط ما بين ما بين الديبلي والرومبلي. اشنا هنايا هو البروجي ديالي، يعني انا هذا الشيء اللي بغيت يكون، ياك؟ وانا هذا التيران ديالي، فهمتي؟ هو هذا، يعني اشنو خصني ندير؟ خصني نحيد هنايا نقطعو باش يبقى لي هذا الطرف هذا، وهنايا خصني نزيد فيه طيح نقطه لهنايا. دونك مادام انني فهمتي، مادام انني بغيت نحيد هنايا، فهمتي؟ عفوا هذا راه بلوي، عفوا لا ياجي رومبلي، ياك؟ هاد التيران ديالي هو هذا، ها البروجي ديالي، البروجي هو هذا، ياك؟ هذا هو التيران ديالي، غادي هاك. انا باش خصني نوصل لهذا البروجي هذا خصني نزيد هنايا، يعني خصني نجي رومبلي، ولا خصني نحيد من هذا الطرف هذا تيوصل لي هنايا، خصني نجي ديبلي. وكاين الاخر ها البروجي ديالي وهذا التيران، يعني خصني نحيد هادشي كله، وملي كنقول كنحيد يعني كنقول كنجي ديبلي،
عاوتاني هنايا البروجي ديالي هاد التيران، يعني خصني نزيد باش نوصل للبروجي ديالي. دونك هنايا خصني ندير رومبلي فهمتي؟ رجعت، يعني خصني نرجع التراب نعمرو هنايا باش يوصل ليا للبروجي ديالي، ولا اللي كاين البروجي ديالي. تخيل معايا انا مثلا بغيت نحسب واحد الفوليوم تاع واحد الحفره، الفوليوم تاع واحد الحفره عطاوها ليا، عطاوني نيفو، ياك عطاوني نيفو، فهمتي؟ عطاوني نيفو اسيدي، عطاوني واحد 4 ديال لي بوان وسط منها هاد الحفره. مثلا انا ما عنديش مجدات في سميتو، المهم حفره خلاص. المهم قلنا انا بغيت نحسب الفوليوم، مثلا نقول مثلا يجي واحد سميتو واحد الكوت بروجي، ياك يجي واحد الكوت بروجي، ياك ولكن هاد الكوت بروجي مازال كاينه تحت، ياك مثلا نقولوا الكوت بروجي هي 500، ياك ولكن انا هاد البوان هادو يقدروا يكونوا واصلين 570 على حسب باغ اكزومبل، فهمتي؟ اشنو كنمشي كندير انا؟ كنجيب النيفو ديالي، ياك نجيب النيفو ديالي، ناخذ لاباري ديالي، ياك ناخذ لاباري ديالي فواحد الروبير زيد، ياك كندير ليكسيون اريال عادي بحال اي فيرمون، كنلوفي هادي، كنعاود نلوفي هادي، كنعاود نلوفي هادي، كنعاود نلوفي هادي، كنلوفي هاد 4 ديال لي بوان، كنلوفي هاد 4 ديال لي بوان. دونك هنايا مثلا عندي اريال علاش بيكون ليكتور افون، ليكتور افون، ليكتور افون، هنا ليكتور افون، فوالا عندي الزد، عندي ليكتور افون، عندي ليكتور اريال، يعني غادي نحسب الزد ديال كل بوان. مثلا نعتبروا هادي بوان ا، هادي بوان بي، هادي بوان سي، هادي بوان دي، ياك كل وحده فيهم تجي تيرمينات ليها الزد ديالها. نفرض نعطيو مثلا ا كتساوي 520، بي كتساوي 512، سي كتساوي 533، ياك ودي كتساوي 509. يعني مثلا انا دابا كنعطيك غير مثال، الارقام ما كيهمونيش، كنت كتهمني لا ميثود، حيت الا شفتي لا ميثود اي رقم جا غادي تقادو، ماشي تعقل لي على رقم هكا باش نعرف انا فوليوم ما بين مثلا هاد لي بوان هادو اللي عندي هنايا حتى لواحد الكود بروجي، فهمتي؟ حتى لواحد الكود بروجي بغيت نعرف شحال بغيت نحفر، شحال الفوليوم اللي بغيت نحفر انا، انا مثلا وقفت هنا مثلا عمرت التراب، ولكن خصني انا مثلا عندي واحد لاكوت حتى لهنايا، بغيت نشوف انا هاد الشيء هذا، هاد التراب اللي عندي هنا شحال الفوليوم ديالو، اشنو كنمشي كندير؟ ساهل، شنو كنمشي كندير؟ ديك هذا علاش كنمربع كنشدو فهمتي 4 ديال سميتو، كنجي لا سيرفاس ديالو، مثلا هذا نجيو الاستثناء نعتبرو هذا مربع، ياك ولكن شنو كندير؟ يعني الا بغيت انا الفوليوم اشنو بغيت ندير؟ كندير لا سيرفاس فوا، شوف هنايا اش عندي هنايا، هاد الفوق بغيت ندير لا سوم ديال زد ديال كاع لي بوان هادو، بغيت نجمعهم كاملين، مثلا 500 ألف و 500 ألف هي 2000 2032 2065 2074 مثلا 2074 ياك مثلا نعتبروا بلي ما بين هادي وهادي 5 مثلا 5 متر، يعني انا غتكون عندي 25 ياك. هنايا كندير الفوق لا سوم ديال كاع لي كونت ياك، وكنقسم على لي نومبر دو بيكي، يعني لي نومبر دو بيكي ولا لي نومبر دو بوان ديال لي بوان اللي عندي.
شحال من طون عندي هنايا 4 دونك بغينا نقسم على 4 فهمتي بغينا نقسم هنايا على 4 ياك هذا هكا وعطيني واحد الحاجه ياك عطيني واحد الحاجه بغيت نقص منها الكود بروجي فهمتي وتعطيني واحد العدد بغيت نقصو من الكود بروجي فهمتيني مثلا شحال تعطيني نجيب الكالكول تعطيني نديرو 25 فوا 2074 تتساوي نقسمها على 4 وتعطيني سميتو تعطيني 12962 12962 كنقسمها على لاكود بروجي فهمتي كنقسمها على لاكود بروجي باش نتيقن واحد المسألة تخرج لي هاد الرقم كيقول لي درت شي غلط عرفت باش نتيقن فوالا هذاك الشيء اللي كاين كنجي كنحسبها هادي وكندير موان لاكود بروجي فهمتي هذاك هو الفوليوم اللي كيخرج ليا فهمتي هذاك هو الفوليوم ديال هاد الحفره مثلا عندي هاد الحفره من هنايا ماشي حفره هي مثلا عندي الارض واصله هنايا ولكن الزاد اللي بغيت نوصل لها انا هنايا يعني اش بغيت نعرف بلي راه كدا متر كوب تخرج ليا مثلا 12000 كذا متر كوب يعني 12000 متر كوب اللي خصني نحيد باش نوصل لهاد الزاد اللي هي 500 فهمتي دونك بحال هكا كيكون اولا مثلا كيقول لك فين هادو مثلا كيعطيك شي بوانات فهمتي تعطيك دي بوان تقول لك قاد لي منهم بروفيت اون ترافي فهمتي اولا كيقول لك تيقول لك قاد لي منهم بروفيت نورمال قاد لي بروفيت اون ترافي فهمتي يعني باش انك انت اللي كتحسب لا سيرفاس يعني بداك البروفيل اون ترافي اش كتجبد لي لا ديستونس باش كتلقى الفوليوم كتلقى مثلا هنايا مثلا بلا عصنتها مثلا من هنا لهنا انت اش لقيتي لا سيرفاس ديال هادي ياك يعني باش تلقى الفوليوم اللي كاين ما بين هذا وهذا فاش خصك تضرب في لا ديستونس وكتمشي كتلقى هنايا فوليوم واحد عاوتاني من هذا لهذا كتلقى هاد لا سيرفاس ياك كتلقى هاد لا سيرفاس وكتجر لها الجي كتلقى الفوليوم جوج وكتجمع كلشي هذاك هو الفوليوم ديالك فهمتي هذاك هو الفوليوم ديالك فهمتي نتمنى ما نكونوا نسينا حتى شي حاجه حيت كنحاول نزرب معكم باش انكم تداركوا كلشي وان شاء الله يكون خير مازال غادي نحطوا فيديوهات كثر باش انكم تستافدوا مزيان. عرفت دابا بقى لكم والو بالنسبه للامتحانات ان شاء الله غادي يكون خير. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.